السلام عليكم بنات، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ مزيانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في احسن الاحوال. ترددت بزاف باش نعمل هاد la vidéo، والله الا بزاف بزاف بزاف، ولكن قلت خاصني نشارك معكم شي حاجة غادي نشاركها ان شاء الله. متحمسة بزاف بزاف بزاف، خصوصا اني عمري ما صورت شي فيديو بحال هيدا، عمري اصلا ما عملت تصاور ولا شي حاجة بحال هكذا، وبغيت نعلن المفاجاة بهذه الطريقة ونعلن معكم اول حاجة في اليوتيوب وتشوفوا معايا الحماس ديالي. وكنتمنى يا ربي ترزق هذه الفرحة لكل امراة في الدنيا. عرفتو عيطت لي كاميرا قالت لي وسيمه وجد راسك، لبس عليك، الا تعدل وجهك عدل اي حاجة، انا ربع ساعة ونكون معك. مزروبه خصها تمشي حتى عندها الدراري صغيرة، وانا علمتها اخر لحظة. ف المكياج ما عارفاش من عام بدا، ما عارفاش مرة شنو ال look غادي نعمل. كنجري كنجري كنجري، سمعوني كنهش طلع هو هذا في الدرج كنجري. الحمد لله تفكرت وجبت معايا مكياج من محل، فغنحاول نعمل شي look اللي غادي يجي لي مع الكسوة. دعيو معايا دابا وصافي، غنخليكم تنرجع لكم نعدل المكياج حيت ما نقدرش نبقى معكم في la vidéo، عندي شي الوقت. بنات انا باقا خدامه، باقا حرفالي. المهم العينين فوقي انا كملت. لكم le look. عيطت لي انصاف قالت لي انا قريبا عندك، انا في الطريق. قلت لها انا قريبه غير اجي مرحبا. كان خصني نعمل الايلاينر، ما درتش نعمل الايلاينر، فعملت make up بال eyeliner. انا نرجع لكم عاوتاني. بنات انصاف وصلت، انا باقا غنعمل شي contour لان بغيت وجهي يكون fraîche، ال look يكون fraîche، ماشي contour بغيت تجي مفتوحة اللي مفتوح. تم نخري ما نعمل والو، بغيت نجي كيف قلت لكم pink بامبي. دابا غيبقى لي غير عكر او ال highlight وها انا معاكم. انا هنايا بغيت نوريكم هاد البوفي اللي خدمته لي دارت ايفنت الهام، شكرا بزاف. حبيته يكون بسيط بزاف، فيه غير هاد الطبيله اللي غنزل فيها la tarte وهذيك boy or girl باش تحدد الجنس ديال الجنين. هنايا كنوري لكم الطرطه عن قرب اللي عجبتني بزاف، الكسوة ديال باربي نتفاتها بنتي مسامحة، ولكن vraiment عملت لي الطرطه كيف عجبتني كيف كان خصني، الله يعطيها الصحة. هنايا كنت كنتصور مع الطرطه فيديو، ما حتىش نوصف لكم الاحساس ديالي هنايا، ما عارفاش كيفاش نعمل نوصفو، ما عارفاش باش واش فيا الخوف فيا الفرحة فيا. كيف قلت لكم انا اول مرة غنتصور ولا نعمل shooting بحال هكذا باش نبارطاجيه مع الناس، وما عرفتش رده الفعل ديالكم كيفاش غادي تكون على الفيديو. كنتمنىكم كاملين تدعيو معايا يا ربي. هنا كنوريكم هاد الكسيوه اللي حمقتني اول ما شفتها من عند فاطي ام، الله يعطيها الصحة. نتوما قولوا لي كيف جاتني، واش كان الاختيار ديالي صائب ولا ماشي صائب. وفهنايا في هاد la vidéo مشيت قدام المراية والضوء اكثر باش نوريكم ال look ديال ال make up قريب بزاف، رغم انه كان في الحقيقة كيحمق الصراحة، كان مزيون بزاف، ما بانش بزاف ولكن شوية. وهذه اللحظة الحاسمة اللي غادي نعلنوا فيها على ال bébé اللي غيكون ان شاء الله مولود ذكر، الله يجيبه بصحة وسلامه يا رب. دعيو معايا.